كيف تبغون المطر ينزل علينا؟ ما لقى له درب من كثر المعاصي، وهيئة التربية تهدم ما بنينا، والعرب تهزأ بنداني وقاصي. يا ملكنا يا زعيم الأمتينا، حزمك وعزمك مثل وقع الرصاصي، أنت مغرك إمام المسلمين، لا تخلينا ضحية كل عاصي. تدري إن المشكلة منا وفينا، وين هو حد الحرابة والقصاصي؟ من طعن في ديننا لا يبتلينا، ديننا يكرم على القوم الرخاصي، ديننا لا راه عنا ما نجينا، حنا لأهل العقيدة والتواصي. دولة بنيت على الحق المبينة، بالعقيدة والشريعة والتواصي، دولة محشومة دنيا ودينا، في ذرى حكامنا بيض النواصي، الملوك اللي على طول السنين واصي وصابها من راس واصي. العدو يا ابو فهد عينه علينا، انصرونا قبل تهزمنا المعاصي.